شباب، اليوم باش نحكيو قداش نجم ندخل فلوس، يعني كيف نخدم اوبر. حسب يعني ما جربت نخدم كأول نهار وثاني نهار، خدمتش برشا، خدمت 10 سوايع. يعني هذه مازالت يعني جديد وكل شيء وحسيت دخلت قريب يعني مش باش نقولكم العدد، اما شنو الحاجات اللي غلطت فيهم وشنو الحاجات اللي ما لازمكمش تغلطوا فيهم انتوما زاد. باهي، اول حاجة انك مثال كي باش توصل الماكلة ولا حاجة، حاول انك تصور، ما تنساش، خاطر ساعات تبدا مهمش، تبدا متوتر وكل شيء، تنسى انك بتصور، وفهمتني؟ بصفة عامة. ثانية انك الطلبات معناها طويلة شوية، مش من بعد يحلوا لك اللعب وكل شيء، فهمتني؟ الحل انك تحاول من بعد تولي بسكيت تخدم يعني اكثر من جهة، تختار البلايص اللي فيهم الخدمة، تختارش اي حاجة مثال، فهمتني؟ وعجبتني كخدمة معناها انك تقعد تدور فم برشا بلايص، تقعد تدورهم، فهمتني؟ وتشوف، تكتشف، يعني ما تقعدش يعني خدمة دار دار خدمة، تمشي تشوف برشا بلايص وبرشا امور. يعني كلها تجارب، كلها يعني ما نعرفش، كلها expérience يعني، فهمتني؟ ومع الوقت يطور خير وخير وخير وكل شيء. حاجة أخرى زاد بصراحة، يعطيوك أقل حاجة ثلاثة، معناها العبيد تعطي كرم غير عادي معناها، فهمتني؟ صحيح من الأول كما قلنا ماشية طويلة وكذا وماكش فيه وتحاسيلو، أما عبيد تعطي صراحة هنا في أمريكا يعطي. وأخيب حاجة أنا شفتها إنه مثال circulation، أخيب حاجة تنجم تشوفها بالرسمي، و surtout كي تختار طريق يعني طويل وكل شيء، فهمتني؟ circulation. مانيش قاعد نكحر على الطفلة، راه juste نحكي معاك. مش مهم، تحسي تقعد تبع في ال circulation، حسيلو لازمك تعيشها ولازمك تجرب معناها بروحك باش تزيد تفهم الكلام اللي نحكي لك فيه. juste نعطي فيكم حاجات. ال casque تاع كنت تسجل بيه كل شيء، كان باش كان نصور هكا فلوس، فهمتني؟ juste من الاول لازمك تاخذ خبرة، فهمتني؟ انا 10 سوايع مدخل فيهم، يعني يقولوا نحن الساعة ب11، فهمتني؟ حط روحك تخدم في بلاصة أخرى في ب15 مثال، ويزيد ينحولك التاكسي، فم برشا تاكسي، تخدم أخرى تكون فم برشا تاكسي. حاسيلو عبارة تخدم في خدمة عادية، ما قلنا نحنا تخدم وحدك عامل جو، فهمتني؟ تعينك باش تمشي تخدم، تمشي تخدم، وقت ما عينكش هكريكش تبدل في الجو. يلا.